بنحييكم من إذاعة صوت الأرز من باريس ومن تلفزيون LDN. وضيفنا اليوم وليام نون بفقرة كي لا ننسى عن خيو الضحية المغدور ضحية تفجير مرفأ بيروت جو نون. وليام مرحبا. صباح الخير. كيفك يا حبيبي؟ إن شاء الله بخير. الحمد لله، كيفك أنت؟ كتر خير الله. الله الحمد لله. وليام، وين صرنا بموضوع تفجير المرفأ بالنسبة لإلكم؟ هل حدا عم بحكيكم؟ حدا عم بحطكم بالصورة؟ شو العراقيل اللي عم بتصير؟ ضويلنا شوي، عمول معروف لحتى لي نتابع نحن وياك آخر التطورات. أوكي، أنا أول شيء صباح الخير للكل. أنا رح خبرك عن الشق القانوني. أول شيء نحن وين صرنا قانونيا، رح خبرك شوي عن التدخل السياسي بموضوع الملف اللي الأكثرية بيعرفوا مين عم بيعرقل. نعم تفضل. الشق القانوني نحن كنا عندنا حل واحد ترجع يمشي تحقيق المرفأ، هو التشكيلات القضائية الاستثنائية اللي عملوها مجلس القضاء الأعلى اللي هي رؤساء غرف التمييز. التحقيق واقف له سنة وشهر رح يصير بسبب شغلة واحدة، هي التشكيلات القضائية مشان الغرف العامة لمحكمة التمييز. نعم. هذه وقفت عند الوزير يوسف خليل اللي هو وزير المال بأمر من الرئيس بري حسب اللي هو اعترف فيه بالإعلام وللأهالي، انه هو مش رح يمضي التشكيلات لانه هن طالبين اسامي غير الاسامي المحطوطين بالتشكيلات القضائيه، وعدد المقاعد طائفيا هن طالبينها كمان غير. ففيك تعتبر انه الرئيس بري بشكل مباشر هو اللي عرقل التشكيلات القضائيه. وقفت. في حل ثاني عم ينشغل عليه، حل قانوني كمان عم يشتغل عليه الرئيس سهيل عبود مع مجلس القضاء الاعلى، هو يمشوا القضاة بالانابه. هلا هودي شويه قصص معقدين قانونيا، بس الفكره من كل الموضوع انه طلبات الرد والمخاصمه حدا يبت فيها هي الهيئه العامه لمحكمه التمييز، بس ترجع تمشي بيرجع التحقيق بيمشي، بس القاضي بيطار بعده هلا الملف معه، واكيد اذا الله راد رح يلتقى مخرج قانوني يرجع يمشي التحقيق. كل الاحوال نحن بنعرف انه هالقضيه بده يصير فيها تعرقل وضغط، هذا الشيء كثير طبيعي ومعروف. مش رح دغري يعني يجوا يعطوك العداله وهن المطلوبين ثلاث ارباعهم بالدوله كان مسؤولين او امنيين او قضاة، فهذا شيء طبيعي ومعروف. الاساس انه نحن قانونيا وضعنا هلا يعني على تقدم اذا بدك تقول. متهمين او مطلوبين يا ويليام؟ هلا متهمين ومطلوبين. نعم نعم. ومنتخبين كمان اذا بدك صاروا. نعم للاسف. نعم نعم. بالضغط السياسي اللي عم بيصير كمان، يعني اكثر ضغط عم يجي هو من الحزب اكيد ومن وراء الحركه بالقصص القانونيه. واخر فتره التيار الوطني الحار كمان شفنا صار في هجوم على الرئيس سهيل عبود، وصار في طلب ينحط قاضي رديف، وهذا الشيء ابدا مش قانوني. فعندك فئه تقريبا نص الاحزاب او ربع هن ضد التحقيق او ضد طريقه التحقيق اذا بدك تقول، مع انه نحن بنعتبر قضيه 4 اب المفروض تكون قضيه بتجمع الكل، المفروض الكل يحط اولويه انه هالشيء وطني، مش تروح بالسياسه وانه هالقاضي معنا وهالقاضي ضدنا. كل حدا متهم وواثق من براءته اكيد بيجي على القضاء والقضاء ببارقه، يعني بنسمع على طول عم يتفاصحوا كلهم على الاعلام نحن مع القضاء وكلنا بنروح على القضاء، بس ينطلب حدا ببطل يروح على القضاء للاسف. فعلا للاسف. ويليام، الموضوع واقف من قديش بعدنا مطرحنا لا جديد؟ يعني اللي عم بتقوله صرنا سامعينه، حضرتك صرت مردد وكذا مرة، وبعدنا مطرحنا يعني بعد لا جديد. صح، الموضوع واقف له سنة وشهر بالشق القانوني. نحن الجديد هو الاخبارات اللي تقدمنا فيها نحن كاهالي ضحايا، بس كمان هالاخبارات اللي تقدمنا فيها والمعلومات والمراسلات اللي حطيناها بعد القضاء هذه بتمشي كمان بس يرجع المحقق العدل على مكتب، لانه هي بتتحول دغري للمحقق المستلم قضيه 4 اب. يعني كل الموضوع انه نحن عم نعمل كل شيء بينعمل بس يرجع لمحقق على مكتبه، نكون تامنا الجو الطبيعي تا يصير تحقيق اسرع وافضل. هلا بالشق القانوني كمان تقدم قوانين لحمايه التحقيق العدلي اللي هي ينوضع حد لطلبات الرد والمخاصمه، كمان بدها تصويت مجلس النواب لانه قانوننا قديم وقانوننا يعني عمره من ال 65 يمكن. هالقانون اللي عم نشتغل عليه نحن هلا للاسف يعني، بس انه هيدا البلد تحقيق دولي طلبنا فيه وانتم طلبتوا فيه وكل العالم عم بتطالب فيه، بس كمان دوليا ما فيش تعاطف مشان تحقيق دولي وحتى ما فيش دعم لهالموضوع. فبنعمل اللي بينعمل هلا، بركي يجي نعرف ظرف دولي نقدر نوصل على تحقيق دولي او لجنه تقصي حقائق، بيكون نحن عملنا اللي علينا، هيئنا الجو لتصير هالشغله. بنقول يعني نحن انه الاساس انه في تحقيق. بظن انه واضح كثير اللي صار، او بظن واضح من عم بيعرقل، اكيد اللي عم بيعرقل هو حدا رح يتأزم للتحقيق.
رح يجي نهار اكيد كل شيء يبين. طيب بخلال هالسنة سنة وشوي اللي التحقيق معرقل، انتوا شو عم تعملوا؟ نحن خلال هالسنه اشتغلنا مع، اول شيء عملنا بدك جمع كل النواب اللي هن يعتبروا مع القضيه، ونشغل 3 قوانين صاروا هلا بامانه السر مجلس النواب بين الاهالي والنواب، واكيد النواب بيشتغلون قانونيين. هودي الوضع حاد لطلبات الرد اللي خبرتك عنهم، هودي اخذوا شغل كثير، لان عمل تحركات اكيد. عباد يوسف خليل هو وزير المياه اللي هو معرق الموضوع، إن عمل قصص بالعدليه كمان كرمال القضاة اللي كانوا مش هم يجوا مشان قبل ما توقف الهيئه العامه لمحكمه التمييز. كل اللي عم ينعمل بس يرجع يمشي التحقيق، يعني طيب كل بس اللي هودي نحن قادرين نعمله هلا. هذه القوانين اللي عم تحكي عنها اذا ما انمضت وانقرت ما لها طعمه. شو عم طبعا اكيد تعملوا؟ هل اكيد، عم بس تعملوا ضغط؟ هل في شيء جديد بدكم تعملوه لتضغطوا بمحل ما؟ يعني ما بعرف. رح اقول لك رح اقول لك شغله، الضغط تفضل. بالشارع اكيد هو شيء اساسي بموضوع قضيه اربعين، بس هو بده يكون بمطرح بمحله تيكون له، يعني له نتيجه. نحن بس يكون مثلا المعرض اللي عند يوسف خليل، نعم. رحنا من فتره مرتين على بيته وعلى بيت وزير العدل، بس طلب قاضي رديف بتروح ساعتها بتاخذ نتيجه منهم. بس طول ما الملف هلا واقف، مش انه حدا مطلوب هلا مش هم يجي، ملف بكامله مجمد هلا، الاساس نقدر نرجع نحرك الملف. طب من بعد مين بينطلب شو اللي بيصير على اساسه بنتحرك كان بالشارع. بس طالما الملف مجمد كله، انت اللي بتعمله هلا بالشارع عم بيروح على الفاضي يعني الصراحه. واليوم نحن قريبا رح نكون بعيد الميلاد، وبنعرف انه بعيد الميلاد بيكون في غصة الأهل. بتبقى الغصة كتير دمعة بالعين، دمعة دم طبعا. مش دمعة مي. آه، شو بتقول انت بهيدي المناسبة للحكام او للمعرقلين؟ خليني اقول توجه رسالة للمعرقلين، رسالة انسانية. ويليام بالسياسة نحن مش قدهم، هن الحكم وهن الخصم وهن كل شيء. خلينا نحكي انسانيا، شو بتقول للمسؤولين عن تعرقل الملف، وشو بتقول للاغتراب اللبناني اللي عم بيسمعك بقضيتكم؟ تفضل. اول شيء انا يعني بتوجه كلمه انسانيه لحدا يكون عنده شيء من الانسانيه. يعني بظن مثل الحكام اللي عندنا باغلبيتهم انسانيتهم معدومه. بس انا بقول شغله اذا بدك اكثر دينيه، بغض النظر شو ما كانت الطائفه او الدين. نعم. يعني نحن عايشين على الارض فتره، كل واحد له عمر يمكن رح يخلص ولا حدا بيعرف اي متى. بس رح يجي نهار نقف قدام ربنا كلنا. بظن فوق لا في يطلع واحد على اعلام يعرقل القاضي، ولا في واحد يطلع يعمل لك واسطه. في الله واحد هو الحكم والحاكم. نعم. ساعتها بنشوف فوق شو بيعملوا. هون اوكي ممكن يعرقلوا يدخلوا، بس فوق شو بدهم يعملوا؟ هي الاساس بالموضوع، هي اللي نحن بنحكيه. ويليام نحن أنا شهادتي فيكم مجروحة. أنت بتعرف بين لحفد ومشمش. صح. نحن وياكم وحدة حال. أيضا وأيضا أنا تقريبا. أنا بحب ويليام، ركز معي صرنا خالصين. يلا. خليني أنا وياك، أنت أخ الضحية، خليني عيد سوري وقت سلف. بدي بتوقف حدا على الطريق. ما في مشكلة. معك انا معك. خليني أنا وياك بمناسبة عيد الميلاد وراس السنة نتمنى خليني أقول بتحقيق العدالة كمؤمنين بموت المسيح وبقيامته وبولادته. أيضا نقول إن شاء الله العيد الجاي منعيد نحن وياكم، وبتكون الحقيقة يلا. بينت، وبيكونوا ضحايانا ما راحوا رخاص. ويليام يلا. نون، كل الشكر لك. بتحب تضيف شيء ويليام؟ ميرسي لك ميرسي لك. لا انا بس بدي اقول للاغتراب اللبناني انه نحن عم نعمل كل اللي كنا نعمله هون. نتمنى كل ما يكون في شيء قادرين هن يساعدوا فيه برا، خاصة بالقصص على السوشيال ميديا، أو يكون في منصات تصويت للأمم المتحدة، التحقيق الدولي يشاركونا، وأنتم عم تشاركونا. اللي مش عم يشاركنا يشارك، لأن القضية بتخص كل الناس. وميرسي كثير لك. كي لا ننسى جونون وأكثر من 230 ضحية. دائما اذكروهم بالخير، كل ما بتصلوا صلوا لهم على أمل تبين الحقيقة وترتاح نفوسهم. ويليام، سلام للجميع، الله كثير يطمن لك. قلبكم. شكرا كثير. لك. الله يشوفكم شكرا. هون يا رب. ميرسي. شكرا ويليام. شكرا.